السلام عليكم، كي راكم خوتي وخواتاتي؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. نتمنى تكونوا كاع في صحة جيدة يا رب العالمين. اليوم درت لكم روتين خفيف ظريف، درت لكم البسكوي. هاي نبدو direct هنايا. هذاك اللي زاستي مش غاش تهضروا. درنا 3 حبات بيض، انا عندي ال moule صغير درت 3 حبات بيض، بطبيعة الحال يكونوا مغسولين نقيين. نزيدوا عليهم دوك تشوفوا الكاس انا اللي كيلت به، هاي لا même pas كاس قل زوج صباع تاع سكر، مع هذاك ال zeste تاع الليم، نص كاس تاع الحليب، نص كاس نتاع الزيت. ها voilà تما، خاطش هذاك الكاس جاي شوية راكم تشوفوه عريض من الفوق، تما هذيك نص. زوج تاع الفرفه la vanille عفوا، ونخلطو مليح. اللي ما تنجح لهاش المسكوتشو ان شاء الله باذن الله هذه الطريقة تنجح لك بربي. انا دائما معتمدتها، راني في فايت 12 عام معتمدة هذه الطريقة، ساهله بلا batteur بلا mixeur بلا تحية، غير راكم تشوفوا فيا لا fouet لا والو، راني غير بالفرشيطه بالقارفه. خلطوا مليح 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 هذاك السكر مع هذوك المكونات باه يتجانسوا. من بعد نجيبو الكاس الاول تاع الفرينة. هذه الفرينة انا راني مغربلتها، انا كي نشري فرينه نغربلها من قبل ونديرها في les porte-manger باه كي نجي نخدم تجيني ساهله. نديرو زوج تاع الفرفاره، هاي الاولى غادي نديرها ونزيدو الزوجة. الفرفاره ما تكتروش بزاف، كيما انا درت 3 حبات بيض كبار درت غير زوج فرفاره، ما نديرش 3 parce que بنتها تقعد ماشي شابه. درت زوج كيما هنا راكم تشوفوا. نخلط مليح مليح مليح. هنا normalement ال biscuit تاعي 3 حبات كبار قلت لكم تاع بيض، كلات لي دات لي زوج كيسان معمرين حتى فرينه. الا بغيتوها زعما تجي مليحة ما تجيش كي نقولوا معجنه ولا. هذه هي، درت لكم مقادير مضبوطة، تما اللي ما تنجح لهاش ان شاء الله بربي عند ام علاء كوك تنجح لك المسكوتشو. كما كتشوفوا هذا الكاس الزاوج راني ندير فيه. هذه هنايا صورتها ومن بعد عاد درت المونتاج، ما قديش الوقت خواتاتي سمحولي. راكم تشوفوا ال texture تاع المسكوتشو هكا تجي، هذه هي الناجحة كيما هكا. وخاصك تخلطي مليح كي نقولوا بالفرشيطه خير، علاه يدخلها الهواء تجي هشيشه وشابه. جربوها وما تندموش وردوا لي خبر في التعليقات، قولوا لي لا عجبتكم ولا ما عجبتكمش. سمحوا لي خواتاتي راني مقريبيه. ها ولا ال moule تاعي ماشي كبير بزاف، ال moule تاعي جاي moyen كي نقولوا ما يرفدش هذوك تاع 4 بيض. عندي تاع 4 بيضات بصح انا كي ما يكونش زعما هكا ما ياكلوهاليش الصغار وكاع، نديري على حسابي وعلى حساب الزوج. هنايا تدهنوا ال moule بالزيت غاية، تدهنوه مليح باه ما تلصق لكمش. انا ما نديرش الزبدة parce que تجي ناشفة من برا، ندير الزيت خير لي احسن. ونرشوها بالفرينه غاية الغاية كما راكم تشوفوا. هذيك الفرينة بطبيعة الحال ما غاديش نقيسوها، ما نقيسو حتى حيه حنايا. هذاك ال moule غير ما تقولوا ليش راه موسخ ولا هو داير لصق فيه الاخر ما بغاش يطير، معيت بال four express. حتى نشري واحدة اخرى، مش قش زعما التعليقات السلبية يخلوها عندكم. هاي هذاك الشويه اللي كانت باقية ما قصناهاش، ما قصوش حاجة تاع ربي. هاي لا دروك نكبوه شيرات. الفرن يكون مسخن ما قبل باه البسكويت تنجح لكم، ليق الفرن يكون مسخن ما قبل. نشعلو من تحت. انا بعدا عندي ال cuisinière ما تشعلش من فوق ومن تحت، تشعل غير من تحت. كي طيب لي غاية الغاية تبقى لي à peine حاجة à peine برك نحمرها من فوق. تما انا 70% طياب طيب لي من تحت. شواله ما نديرهاش التحت كاع، نشعل التحتاني بصح نطلع المسكوتشو ونطلعها الفوق باه تطيب على غرضها وتطلع غاية الغاية وتجي هشيشه وما تجيش معجنه. كما كنتم تشوفوا هنايا راني فرغتها في ال moule. دوك نجيب ال cure-dent، هذه كي نقولوا astuce شابه مليحة باه هنايا ما تلاقيتش ال cure-dent، درت الموس سمحوا لي لقيتهم كملوا. ايا هنايا شوفوا كي ديروا لها كيما هكا وتخبطوها، علاه؟ باه كي نقولوا تجي كاع طالعه جهة واحدة، ما نقولوش تجي جهة طالعه جهة هاوده. هايلة كيما طابت شفتوها. انا مالفه ندير لها شوكولا وكاع ما كانش عندي، درت لها غير المربى تاع المشمش، ال confiture تاع المشماش، جات ما شاء الله. شوف 3 بيضات جات طالعه ما شاء الله. نتمنى تعجبكم الوصفة تاعي، دعموني ومع السلامة.